الحاجة السهلة في الطياب لوبيا ماشطه. روحي نوريلك كيفاش ديريها. تخلي الزيت تسخن هنايا وترمي الدجاج تاعك يتقلى comme d'habitude. هاوليك حطوا الدجاج يتقلى هكذا. ايلي بزاف النار. ها خلي الدجاج يتقلى à petit feu، بعقلو ما ديريلو والو. وشوفي هنا تسحقي البصل، البصل يكون مقطع هكا طويل، parce que عبالكم اللوبيا راه ناشطة ما تحبش هذاك البصل الدايب المفتت، تحب هكا طويل. ما تقلوش بزاف، قلوه نص طياب parce que باش تغمسوا، فهمتوني؟ والطوماطيش هاي ليك، طوماطيش ماشي مرابيه، هاي ليك مقطعه شغل en dés ولا هكا طويلة كيما تحبوا، voilà. واللوبيا ماشطو bien sûr ما تغلوهاش، دوك نقول لكم واش ديروا. هنا الدجاج خليه يتقلى غير في الزيت، ما ديريش السمان ولا غير الزيت، وخليه à petit feu ياخذ لون و c'est bon. ما ديروش les épices وما ديروش الملح، هذوك من بعد ينداروا ماشي دوك. ما تزربيش، دوكا قالت لك ما ديرش les épices يطيب لك صامط. انت ال commentaire تاعك هو الصامط. ديري ال like في المسمومه. انا ديري الماء يسخن شوية وترمي اللوبيا ماشطو تاعك، ما تغليهاش بزاف. راني فهمتك، ما تغليهاش بزاف، ماشي تغلوها حتى تموت، ماكوش طيبوا في المقارون. هذه تغلى واحد 5 دقائق 10 دقائق maximum، غير تشوفوها بدا الماء هذاك يغلي خلاص طفوا النار. ماشي تغلوها حتى تموت لكم يولي فمها يواسي با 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 كيما تقول جداتي، فهمتوني؟ ها تنحى لها برك شوية الزفاره. ما طيبوهاش في الماء مغلي، ما تجيش مغليه، تجي طيبة، تجي طيبة في la sauce. الله الله، هنا تنحى لها شوية الزفاره هكذا، غير تشوفوها بدات تغلي شوية واحد 10 دقائق، قيس ما يغلي الماء طفوا لها، هذا ما كان. هنا نزلت لها مغرفه تاع ملحة باش ما تبقاش مسوسه، فهمتوني؟ الطيب هنا la sauce، ما طيبش في الماء، فهمتوني؟ وصلت الفكرة normalement. راكم نتوما ديرونا في الزغلي والماء يغلي مسمومات. المهم هنا كي تشوفوا الدجاج تاعكم بدا يتبدل لونه هكذا وتقلى من كاع الجوايه، طرموا هذاك البصل وما ديروش les épices مازال parce que يلصقوا. ما ترميش طوماطيش، ترمي غير البصل parce que الطوماطيش ما تتقلاش مع البصل، فهمتوني؟ parce que فيها les acides. خلو البصل يتقلى وحده من بعد باش نديرو الطوماطيش. هذه الغلطة اللي ديروها، ترموا كلش على ضربه، ما فهمتش مزروبين. خلي البصل يتقلى، نقصي النار وغطي. انا شوفي لوبيا ماشطو، غير تشوفيها هكذا بدات تغلي شوية، ها ها شوفي بدات تدير في الغابي تاعها والماء هذاك بدا يبقبق، طفي لها النار. ماشي تغليها حتى تولي marron، من بعد تقول لك لا لا جاتني مرة ولا لا ما عجبتنيش ولا لا الجواز تاعي ما حبوش ياكلوه ولادي. ديريها لهم بهاد la façon تشوفي البنه كيفاش تتبدل. وكي تنحيها من الماء مغلي ما تبقايش تشوفي فيها هكا، صفيها في كسكاس ولا في كش حاجة على باليش هنايا وخليها. من بعد روحي هنا الجواز تاعك خلطيه الخلاطه، مازال ما تقلاش مليح البصل، ماشي حتى يذوب كامل، لا شوية. bon هنا مازال خضر، مازال خضر، خليه باش نجو نديرو الطوماطيش. انا كي تشوفي هذاك البصل بدا شغل يذوب شوية، ماشي يذوب كامل، شوية يا برك هكا شغل بدا يدخل له الطياب، فهمتيني؟ ترمي les épices. شوفي واش تسحقي، تسحقي فلفل كحل وفلفل عكري parce que راح نديرو sauce rouge في la vapeur، وتسحقي هذا فلفل قناوه راس تقبتو في الوسط باش يطلق البنه تاعو تجيني شوية حارة. وفي بلاصة الملح انا قلت لكم نحب ندير مكعب تاع جامبو، ما تجوش تتفلسفوا، ما كان ما دخلك يا المسمومه. انا نحب ندير الجامبو، حبيتي ديري الجامبو ديري، ما حبيتيش ديري الجامبو الله يسهل عليك. voilà هاوليك نبداو قبل بالجامبو هدايا، جاية تتفلسفي مش انايا مذكورة في القران. يدير ال cancer، يدير ال cancer، c'est toxique. ما عرفت انا شكون اللي كتبها عليك هذه الكذبة. حياتي كاع ناكل في الجامبو jamais صارت لي حاجة. المهم خلطي الخلاطه هكذا، خلي كلشي يمشي. دوك تشوفوا بلي شافوك بدات تلصق، راكو تشوفوا شفتو كي درت les épices بدا يلصق هذاك البصل. علاش قلت لكم les épices évitez وهم. الجامبو مالح في بلاصة الملح، وانتي دوقي اذا شفتيها مازالت مسوسه شوية زيدي عاونيها بشوية ملح وما تفلسفيش. هاي لك خليها تتقلى à petit feu، voilà ما طاميش طوماطيش مازال. شوفي هنا كي تشوفي البصل تاعك بدا يتقلى، قلت لك ماشي حتى يذوب كامل ويتحرق، puisque في الجواز نحبو ناكلو، نحبو نستبنو البصل، فهمتيني؟ هكذا دوكا ديري طوماطيش. وطوماطيش شوفي هنا درت لها زوج سنات تاع توم. باش يطلقوا البنه. هاي ليك علاش ما حبيتش نقلي طوماطيش مع البصل، parce que تطلق بزاف les acides تاعها والبصل ما يجيكش بنين وما يحبش يتقلى لك، فهمتي؟ وما تتفلسفيش، طيابي وكوزينتي ونطيب كيما نحب. عجبك الحال عجبك، ما عجبكش الحال ما تتفرجيش. voilà، خلي هذيك التيت بالمعاطيه. المهم خلي هذيك الطوماطيش تتقلى بعقلها، نقصي النار toujours وغلقيها. هنا كي تشوفي الطوماطيش تاعك تقلات بهذا الشكل وجا حتى تذوب كامل، شوفي البصل تاني زاد طاب شويه، ارمي هذيك اللوبيا ماشطه تاعك هايديك وخليها تزيد تتقلى مليح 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 مليح. اش قلت لكم؟ طيب في la sauce تقلى خير ما تقعد مغليه في الماء هكاك ما عندها حتى goût. voilà، خليها تتقلى مليح هكذا وغطي لها باش تشغل تشرب الطياب غير بهذيك la vapeur. هاي ليك، وما تتفلسفيش، ديري like و abonner. هذيك اللوبيا شوفوا بدات تتقلى، هاي ليك، شوفوا طلقت الماء تاعها بلا ما مرقت، ما درت والو، قطرة ما درتها. شوفي بدات تطلق في الماء تاعها parce que علاش؟ كنت مغطي لها وشغل طابت غير ب la vapeur تاعها. مازال مازال، خليها حتى يتبدل مليح لونها وتتقلى مليح ويدخل لها طياب باش تمرقي، ما تزربيش. شوفي كي تقلى بعقلو à petit feu، الله الله، اللوبيا كيفاش طلقت الماء ديالها. كي تشوفي والله العظيم غير قطرة ما درتهاش. ها شوفي، قلت لك طيب لك في هاد la sauce البنينه وما طيبلكش في هذيك، خير ما تغليها حتى تروح لها كامل ال goût، يروح لها كامل les vitamines. انا واش تحبي؟ طيبيها في هاد la sauce ولا طيبيها في الماء مغلي؟ donc انتي وتخمامك، تحبي تغليها غليها، الله يسهل عليك. ها شوفي طلقت الماء، كاين اللي يفوروها، الله يسهل. انا دي الطريقة تاعي، غليتها 10 دقائق ما راحت لها الصفاره تاعها، وها خليها تتقلى مليح. donc شوفوا كي تقلات مليح وطلقت الماء، هذاك الدجاج مازال ما طابليش 100%. ها ولي كان ندير بالاخر toujours الماء في ال côté هكذا باش نمرقوه. انا هنا ما قبل واش قلت لكم؟ قلت لكم حبه جامبو تكفي، mais دوكا كي ذقت شوية la sauce جاتني شوية من الصوص. alors واش راح ندير؟ نزيد شوية ملح، ها شوية ملح هاوليك، parce que علاش درت quantité كبيرة تاع اللوبيا ودرت quantité كبيرة تاع الدجاج. المهم ها خليها هكذا بعد ما تقلات مليح، الماء toujours سخون هاوليك نمرق به، كسما نغطي الدجاج تاعي parce que الدجاج تاعي مازال ما طابش مليح واللوبيا تقلات مازال ما طابتش. ها هكذا غطي الدجاج تاعك واللوبيا تاعك هكذا وخليها طيب بعقلها. هاي زيدي النار شوية وغطيها، خليها طيب بعقلها، ما تفلسفيش، ديري like. و bien sûr مور ما تمرقي دائما toujours ديري هايديك مغرفه تاع طوماطيش تاع الباطا. هنا كانت congelée parce que شوف انا كيفاش نديرها، نكونجليها هكذا في ال congélateur باش ما تفسدليش في الفريجيدار. المهم هذيك مغرفه تاع طوماطيش ما نديرهاش من الاول، ما تجيش تتفلسفي، نحب نديرها مع الاخر باش ما تقرصليش الدجاج. هكذا خليها بعقلها باش تخطر لك المرقه والدجاج يطيب وكل شيء يطيب. voilà، ديرها من الاول باش تتقلى وتطلق les acides، ما تدخليش روحك، كي طيبي انت ديريها انت، انا ناكلها انا ماشي انت. ما ديريش بزاف طوماطيش ما تجيكش les acides، ما تجيكش قارصه. ديري مغرفه وحده، ديروا 4 مغارف طوماطيش بعد يقول لك لا جاتني قارصه parce que ما قليتهاش مع الاول. شحال تحبوا تتفلسفوا بصح يا يما، هذاك اللسان لو كان نصيب نقطعه لكم بالمقص. نخلوها طيب بعقلها، هايديك زيدوا شوية النار وغطيها باش طيب لك على قنيها كما يقولوا. شوفي هنا اللوبيا تاعي طابت، الله الله، مسيتها لقيتها مليحة والدجاج راهو طايب مليح كي الزبده. شوفي المسك شاو يدخل فيه هكذا، خلوها نحوا لها الغطاء هذاك وخلوها تتجمر، يعني باش تنشف لها كامل هاد la sauce باش ما تجوش تعاير وتقول لك شرارو داك واش صلحتو. نوضي طيبي، نوضي نوضي تعجني، جاية تعايري. هنا la sauce مازالها، خليها تنشف شوية باش تعقد لي مليح. voilà، شوفي انا كيفاش زدت لها النار وخليتها محلولة بدات تنشف، تجمرت لي الله الله. هكذا طفي عليها النار وخليها. شوفي اللوبيا ماشطو تاعي كيفاش جات، الله الله، الدجاج طايب زبده، اللوبيا طايبه الزبده، الله الله. شوفي طايبه في هذيك la sauce، وشوفوا la sauce كيفاش جات، الله الله، عاقده، مكاش كيفاش تعايرو. شوفي شتي، هذه هي لوبيا ماشطو.